السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من une deux. الحلقة ديال اليوم غنهضروا فيها على جوج ديال المواضيع: المنتخب المغربي اللي غادي يلعب ال finale ديال كاس العرب، و la CAN اللي غادي تبدا السيمانة الجاية. نبداو بالمنتخب المغربي الرديف اللي غادي يلعب ثاني نهائي ليه في كاس العرب ضد منتخب الاردن اللي غادي يلعب اول نهائي عنده في هذه المسابقة. منتخب اللي كيدربو المغربي جمال السلامي، مواجهة اللي غادي تكون مغربية خالصة واللي كتبين تالق المدرسة المغربية ونجاح النموذج المغربي. نهائي اللي غادي يتلعب نهار الخميس مع 5، واللي tactiquement غادي يكون مزير بين جوج ديال المدربين من مدرسه وحده. ورسالة لجمال السلامي: ياك انت مغربي، دير معنا المزيان هاد المرة هادي باش نصيروا راس l'avocat يجيب داك كاس افريقيا. وبالحديث على la CAN اللي بقات ليها غير 5 ايام، les pages في les réseaux sociaux وكاع les plateformes كيهضروا على هذا الحدث الا قناة الرياضية اللي كتبان لي اخر الواصلين. لا برومو، لا برامج، لا تحليل، كلشي كيهضر على الرياضيه. والاسوء انك كتسمع غير الخبر الزينه: ها المدير مشى، ها التمويل ديال la CAN مشى، ها استوديو 400 مشى. داكشي اللي نجحت فيه الجامعة رياضيا كيجي القطب الاعلامي الرياضي كيضربو كامل في ال zéro. كنا كنتسناو واحد الانتفاضة كبيرة ملي شفنا الرياضية 2 والرياضيه 3، وكنا كنتسناو واحد الحدث اعلامي اللي كبير، ولكن في الاخير غادي نتفرجوا في الاولى والقناة الثانيه. فاللي كيبان لي انا، بما ان القجع هو اللي مكلف بالرياضة فخاصو يتكلف حتى بالقنوات الرياضية باش نشوفوا واحد التطور كيواكب النجاحات الرياضيه.